احنا حدودنا بداية من السور ده برج الحمام اللي في ظهر حضرتك لحد اخر الطريق عند المصرف. انا قدامي 3 اسابيع واسافر تاني. كنت محتاج نخلص العقود ونتمم البيعه قبل ما ارجع. تقدر تجهز لي ورق الارض امتى؟ لا الورق جاهز في اي وقت حضرتك حابب انك تطلع عليه، هو موجود كده كده. انت بتعمل ايه يا جدع انت وهو هنا؟ يا عم في ايه؟ عمو ايه وهباب ايه؟ انت خليت فيها عمو؟ هو اي حد كده يدخل الارض سداح مداح كده من غير لا يحمل ولا دستور؟ وانت يا بجم كنت نايم على ودانك، كنت فين؟ كنت بعمل حمام. حمام ايه جاتك الهم؟ هو مين اللي اي حد؟ جايب معايا مشتري وبفرجه على الارض يا عم، في ايه؟ اهلا وسهلا يا مشتري. الارض مش للبيع يا مشتري. هو في ايه يا دكتور؟ معلش معلش يا دكتور، انا اسف، معلش. معايا مشتري يا عمي وبفرجه على الارض اللي عايز ابيعها، في ايه؟ لا في حسن، الارض دي ارضي وانا مش عارضها للبيع. وانا ما بفرجوش على ارضك انت، انا بفرجه على الارض انا. ارض ايه يا ابو ارض؟ بقول لك الارض كلها بتاعتي انا. طب بعد اذنك يا دكتور، حلوا مشاكلكم وابقى كلمني. الف سلامه يا مشتري. طب سامحني انا هكلم حضرتك على طول. استفدت انت ايه بقى لما مشيت الراجل دلوقتي؟ الارض دي مش للبيع يا حسن، فاهمني؟ وانا ما بفرجوش على ارضك انت يا عمي، بفرجه على الارض انا، ارض ابويا. يا ابني انا بتكلم لوين دي. بقول لك الارض كلها بتاعت انا اشتريتها من ابوك بعقد ابتدائي، بس الله يرحمه ما لحقش يسجلها لان ربنا افتكره. ازاي عايز تبيع ارض مش ارضك؟ فهمني. تعالى بقى، اي حد غريب رجله تعتب الارض تكسرها له، فاهم؟ جاتك الغم.